اوكي دونك نعاود رابيدمون. دونك المهم هادي مفهومه ديال ار ديال اكس كا كيفاش حسبناها. لقينا هاد السيستيم على لي زيكس اي، بروبوزاو لينا هاد البولينوم هما اللي عطاو لينا كيتكتب بهذا الشكل، وبغينا نلقاو لي زائي اون فونكسيون ديال لي زيكس اي. دونك فرشنا هاد العجب هذا ودرنا ليدونتيفيكاسيون. دونك هذا هو ا جوج، هذا هو ا واحد، هذا هو ا زيرو. اونسويت بينا نحسبو ا واحد و ا جوج و ا زيرو. دونك قلنا بان ا جوج ديجا عندنا العلاقه ديالو هي زيرو، دونك بقى لي غير ا واحد و ا زيرو نلقاهم. ا واحد باش نلقاه، ا واحد اللي هو هذا، قلت اودي ضروري خصنا نرفع هادشي او كاري. دونك رفعته او كاري وبان لي هنا ا واحد صافي، واستغليت لي كونديسيون لقيت بان واحد هو ناقص واحد على جوج. مزيان. بالنسبه ل ا زيرو قلت هو البرودوي اكس واحد اكس جوج اكس ثلاثة، هذا باش نلقاه هو ناقص هذا. المهم باش نلقى البرودوي خاصنا نرفعو ثلاثة. دونك نشرت هاد العجب كامل، خرج لي هاد العجب. اونسويت كنبقى نعمل تيرم باغ تيرم، وقت ما بان لي انا اكس واحد اكس جوج كنعوضو مثلا باكس 3، واي واحد فوالا كنعوضو كنستعمل هاد ليكواسيون اللي عندي في لا كونديسيون د السيستيم. دونك au final انا لقيت ناقص 9 اكس واحد اكس جوج 3 مشات مع هادي، دونك ناقص 3. وهادي عندي حتى هي في لو سيستيم كتساوي 0، وهادي في لو سيستيم 0. دونك 0 كيساوي ناقص 3 هذا. دونك اكس واحد اكس جوج اكس 3 كتساوي 0. دوكو ا 0 كيساوي 0. فوالا. الا عوضت دابا هنا اش غيعطيني؟ غيعطيني اكس 3 ا جوج قلت هو 0، ا واحد هو ناقص واحد على جوج، دونك ناقص اكس على جوج، ا زيرو هو زيرو. دونك لقيتو. مفهوم؟ نعم. فوالا سي با تري كومبليكي، فيه غير شويه ديال الحساب وصافي. وهذا سي ان اكزرسيس كلاسيك. بون دوكو دابا مازال ما سالينا. دوكو ملي لقيت، حيت انا مازال ما لقيت اكس زيرو اكس واحد اكس جوج، لقيت البولينوم بي دي اكس لان هو اكس، يعني البولينوم اللي لي سوليسيون ديالو يعني اكس موان اكس زيرو اكس موان اكس واحد. باردون ما كاينش اكس زيرو اكس واحد اكس جوج اكس. بولينوم كيتكتب على الشكل، يعني هادو سو سون دي سوليسيون ديالو. دونك بينت ان هذا هو اكس كوب موان ان دومي اكس. يعني اون فوا لقيت الحلول ديال هادو راه لقيت الحلول ديال هادو. دونك هنا غير غنعمل غتكون اكس عامل لي اكس كاري موان ان دومي ياك. دونك اكس عامل لي اكس موان ان فوالا اكس بلس فوالا. دونك نقدر نوضع اكس زيرو هو الصغير فيهم، يعني ناقص ان صفر سين، و اكس واحد هو زيرو حيت هنا اكس ناقص زيرو، و اكس جوج هو هذا. دونك راني لقيتهم. مفهوم؟ هادو هما اكس زيرو اكس هما الوحيدين، ما كاينش شي حاجه اخرى. فهم؟ كيحققوا هادشي كامل وتقدري تاكدي كاع. هادو دابا الا جمعتهم، الا جمعتهم كيساويو زيرو. الا جمعت لي كاري ديالهم 1 سور راسين دو دو او كاري يعني واحد على جوج، ناقص واحد على راسين كاري او كاري يعني واحد على جوج، بلوس زيرو او كاري. دونك واحد على جوج بلس واحد على جوج هي واحد. الا رفعتهم على بويسونس 3 واحد غيخرج فيه واحد ناقص غيتانيلا مع الاخر، بلوس زيرو او كوب كيساوي زيرو. دونك كيفيريفيو اكزاكتومون دوك لي كونديسيون. سي بون. دونك لقيت لقيت سكيفو. دونك غنرجع لا فورمول الاولانيه كاع وغنعوض. دونك لانتيغرال تكون لانتيغرال من واحد حتى لواحد ديال اف دو اكس دي اكس. الا كانت اف هي اكس على بويسونس كا، يعني الا كانت اف دو اكس المهم بس
نكتبها يعني شحال لقينا فيها 3 يعني اف ديال moins 1 sur racine de 2 plus f de 0 plus f de plus 1 sur racine de 2. Ok. Alors, حيت اصلا انا الا كانت اف كما قلت ديك الساعات ديال اكس هي اكس على بويسونس كا، اش قلنا حيت حنا كنا كنقلبوا على لي زيكس اي تيل كو لو ريست ديال اف كيساوي زيرو، دونك انا ما كاينش لو ريست، انا كاين زيرو. الا كانت اف كتكتب على شكل اكس على بويسونس كا من زيرو حتى 3. مفهوم؟ دونك كاع لي بولينوم دوردغ 3، حيت اي بولينوم الا كان بي، المهم الا كان كيو كينتمي ل ار 3 دو اكس، فهاد كيو هذا راه كيتكتب على شكل سيغما من كا كتساوي 0 حتى 3 ديال الفا كا اكس كا. اوكي، دونك الا درت ولا نسميها اف باش بلا ما نبقى نسمي بزاف، دونك الا درت لانتيغرال ديال اف موان 1 اف دو اكس دي اكس، كنستعمل لا لينياريتي، لا لينياريتي ديال لانتيغرال، دونك غتكون سيغما من كتساوي 0 حتى 3 ديال الفا كا لانتيغرال من موان 1 حتى ل 1 ديال اكس على بويسونس كا دي اكس. اوكي. فوالا دونك هادي غتعطيني الفا كا. هاد لانتيغرال هذا ديجا طبقت عليه ديك الساعات، يعني لقيت داك الحل. يعني الا كانت اف انا كتكتب على شكل اكس كا هي هادي، دونك غتكون موان 1 سور راسين 2 على بويسونس كا بلس 0 على بويسونس كا بلس 1 سور راسين 2 على بويسونس كا، ما كاينش لو ريست. اوكي، حيت فوالا. دونك انسويت هادي نقدروا نفرقوها، هادي الا فرقتها دونك غتكون الفا كا موان 1 سين 2 puissance k plus المهم sigma alpha k 0 puissance k plus sigma ديال alpha k 1 sur racine 2 la puissance k. alors f donc هذه شنو هي؟ هذه exactement هي f ديال moins 1 sur racine de 2، وهذه هي f ديال 0. اوكي، وهذه هي f إلا كان بهذا الشكل هي f هي 1 sur racine 2. المهم يعني انا خدمت غير على هادو. دونك اي فونكسيون بولينوميال دوردغ 3 يعني اللي كتنتمي ل r 3 دو اكس، اوكي، راه كتحقق هذا العجب. فهمتي؟ بون او الكالكول اللي اكزاكت، يعني تهز اي فونكسيون يعني كيف ما بغات تكتب كيما كتبتها هكا. المهم خاص غير الدوغري ما يفوتش 3، غتلقاي بان هذا اكزاكت ما كاينش الان غيست. وهذا الشيء نقدروا نشوفوا واش نقدروا نديروا شي حاجه اكثر من 3 دوغري 3، ونشوفوا مثلا دوغري 4 واش تقدر تعطينا شي حاجه. داكشي اش قال لك كيلي لا سون دوغري دو بريسيزيون. الدوغري دو بريسيزيون يعني الدوغري هنا صراحه هو بي، يعني الدوغري دو بريسيزيون هو 3. يعني ما نقدرش نفوت واحد لا فونكسيون بولينوميال دو دوغري مثلا بلوس كو 3. باش غتعرفي تهزي مثلا اف دو اكس هي اكس على بويسونس 4. اوكي، هادي الدوغري ديالها 4. غتحسبي لانتيغرال ديالها وتشوفي وتطبقي عليها حتى لا فورمول وتشوفي واش كيتساواو. اوكي،
دونك إلا حسبنا لانتيغرال موان 1 إكس 4 دي إكس، دونك اش غيعطينا هذا؟ المهم غتحسبيه غيعطيك 2/5. انسويت إلا حسبت بديك لا فورمول، يعني أ فوا كذا كذا، دونك دو تيير على ناقص 1 على راسين دو 2 على بويسونس 4 بلس 0 على بويسونس 4 بلس 1 سور راسين دو 2 على بويسونس 4. هادي اش كتعطيني؟ هادي حسبتيها تعطيك 1 على 3. دونك لو ريست هذاك ليغور ديال هاد اف هادي غيكون هذا ناقص هذا. اوكي، دونك غتكون 2/5 ناقص 1 على 3 كيخالف 0. فهمتي؟ دونك اون فوا فت الدوغري 3 لقيت بان لا فورمول ني با اكزاكت. اوكي، دونك كتقول بان الدوغري، يعني داك الدوغري دو بريسيزيون هو 3. يعني اي فونكسيون دو دوغري او بلس 3 راه كتعطيك لا فورمول اكزاكت افيك يعني اون ايرور كي تيغال ا 0. دونك لا كيسيون سويفونت شنو هي؟ قال لك دابا déterminer k en prenant f de x égale à x à la puissance p plus 1 et en supposant que r de f égale à k كذا كذا كذا. اوكي، دونك دابا بحال قلتي بغينا ندومينيو ديك ليغور الا كان عندنا واحد الدوغري اكثر من 3، حيت الا كان الدوغري صغر او تساوي 3 راه عندنا لا فورمول اكزاكت. اوكي، لو ريست سي 0. دابا بينا نشوفوا الا كان الدوغري اكبر من 3، دونك ديجا تقدري تبداي لي غير ب اكس على بويسونس 4. دونك عندك هاد لو ريست هذا. دونك يعني اكزومبل مثلا الا درتي غير اكزومبل ابخي نحاولوا نشوفوا نديروا كا جينيرال. دونك اكزومبل تقول لي الا هزيت اف دي اكس هي اكس على بويسونس 4. دونك عندنا هو قال لك في السؤال هز هذا تيلكو كا، يعني ديكزيست واحد كسي تيلكو لو ريست كيتكتب على هذا الشكل. دونك هذه الا ديريفيتها 4 المرات، هذه الا ديريفيتها 4 المرات اش غتعطيني؟ غتعطيني 4 4. 4 فاكتوريال. اوكي، يعني 4 في 3 في 2، يعني 4 في 6 24. اوكي، دونك هادي كتكون كونستونت. اوكي، كونستونت كيف ما كان كسي اصلا. اوكي، دونك هادي كتساوي اكزاكتومون 24. دونك هادي هي 24 كا. ensuite ensuite دونك هو اش طلب منا بعدا؟ قال لك ديتيرميني كا، ياك هادشي اللي طلب. فوالا ديتيرميني كا اون برونون فوالا الى اخره. دونك ديتيرميني كا هنا في هذه الحاله القضيه سهله شويه. علاش؟ حيت الار دو اف حسبناه ديجا. ار دو اف قلنا هذيك الساعه هو 2/5 ناقص 1/3 حسبناه، يعني 1/15. دونك كا هنا يعني غدير غير القسمه. دونك غتكون 1/15 مقسوم على 24. دونك فوالا دونك هي 1/360. Voilà, après, bon, il n'a pas précisé, mais si tu veux faire ça en cas général, يعني quel que soit P, يعني إلا بغينا نقولوا أن R de F، إلا بغينا نلقاو K بحيث FP plus 1 ديال كسي. اوكي، دونك F إلا نسيبوزيو أن F de X كتكتب على شكل X على بويسونس بلس 1. اوكي، دونك اول حاجه خصني نحسب ليها ار دو اف ديالها. اوكي، دونك ار دو اف في هذه الحاله غيكون هو لانتيغرال موان 1 ديال اكس على بويسونس بي بلس 1. سي بيان ليبوتيز على اف. سي بيان صا لي داكشي اللي قالوا ياك اكس على بويسونس بي بلس 1. وي سي سا. دونك دي اكس ناقص ا فوا بون يعني
à la puissance P plus 1, plus 0 à la puissance P plus 1, donc 0, plus, plus 1, là, racine de 2 à la puissance P plus 1. OK. Donc, هذا نقدر نحسبه. دونك نفترض دابا هنا انه حيت الا كان بي الا كان بي بلس 1 صغر تساوي 3 فراه عارفين بان لا فورموليتي اكزاكت لو ريست سي زيرو. دونك يعني الا كان بي صغر من جوج، دونك انا غنفترض ان بي كبر من 3. اوكي، باش يكون هذا كبر او تساوي 4. دونك دونك غتكون عندي دونك اكس على بيسونس بي بلس 2 sur P plus 2. Ok. 1 moins 10. Ok. دونك غتكون هي 1 على بي بلس 1 ناقص 1 على بويسونس بي بلس 2 على بي بلس 1 باردون بي بلس 1 بلس 2 اللي كاين هنا فوالا موان العجب. الوغ هنا نقدروا نسيباريو لي كا. يعني الا كان بي بير و امبير. اوكي، دونك الا كان بي بير كيتكتب على شكل دو زين. اوكي، سي لي بير. ف في هذه الحاله اش غيكون اننا بير بلس ان بير. دونك بير دونك هاد موان زان على بويسونس شي حاجه بير غتكون هي واحد. دونك غادو غيطيرو. اوكي، هاد العجبه غيطير يعطينا زيرو ناقص جوج على 3 فاكتور ديال moins 1 à la puissance 2n plus 1. 2n plus 1 c'est 1 pair. ok, donc غيخرج ناقص واحد. دونك غيعطينا زيرو حتى هو غيمشي مع هذا. دونك في يعني جوج على 3 فوا زيرو. اوكي، دونك كيف ما كان بي ان بير كيف ما كان بي بير ديما اصلا هذا كيساوي زيرو. دونك ما عندي من ماجوري فيه. اوكي، القالب دابا فين الا كان بي الوغ بلاتي كاينش هنا شي غلط. وي سي سا. وي الا كان بي امبير يعني الا كان بي بلس 1 الا كان بي بير يعني الا كان بي بلس 1 مثلا يعني مثلا هزيت اف دو اكس هي اكس على بويسونس 5 غتقول ديريكتومون ار ديال اف هو زيرو. يلاه فهمتي اكس على بويسونس 7 بحال بحال. اوكي، حيت الا كان بي بير بي بلس 1 غيكون امبير. دونك في هذه الحاله سي ريغلي ما عندناش مشكل. دابا الا كان بي امبير يعني 2 بلس 1. اوكي، امبير. ففي هذه الحاله اش غيكون عندي ار دو اف الا كان بي امبير بلس بير سا ريست توجور امبير. دونك موان 1 غيخرج. دونك موان 1 غيكون هو موان 1. دونك غتولي عندي جوج على على دو زين بلس 1 بلس 2. دونك دو زين بلس 3 ناقص دو تيير ديال داك العجب. دونك الا عاوتاني كان بي الا كان بي امبير فبي بلس 1 غيكون بير. دونك هذا غيكون بحالو بحال هذا. اوكي، ابريوري بون يعني غتكون جوج على racine de 2 à la puissance p plus 1 يعني 2n plus 1 plus 1. donc 2n plus 2. فوالا. دونك المهم هادشي جو بونس ما غاديش ما طلبوش منكم. اوكي، دونك هاد لو ريست في لو كا امبير كيكون effectivement non nul. اوكي، هذا en général il est non nul. دونك قال لك اودي الا كان هاد ار دو اف كيتكتب على شكل كا ديال اف بي بلس 1. اوكي، بي بلس 1 ديال واحد كسي
الوغ اشنا هو اف ديال بي بلس 1 واحد كي، حيت الا زيد اكس على بويسونس بي بلس 1 وديريفيتها بي بلس 1 بي بلس 1 فوا كتعطيني بي بلس 1 فاكتوريال. اوكي تقدري ديريها بالريكورونس، المهم تشوفيها بشويه بشويه، ديري غير الديريفي الثانيه راه يعني الا كان بي كيساوي واحد الى اخره. المهم هادشي اللي غتعطينا. اوكي اكس على بويسونس بي بلس 1، المهم اون جينيرال اكس على بويسونس ان ديريفيتيها ان فوا كتولي كونستانت وكتخرج لك ان فاكتوريال. فهمتي؟ فوالا دونك هادي دونك فينال ار دو اف كيساوي ك فوا بي بلس 1 فاكتوريال. فوالا دونك فوالا دونك هاد ك هذا il dépend de n، يعني هاد ك غنسميه ك ان غيكون هو المهم بي بلس 1 فاكتوريال راه هو 2 n، حيت هنا n حيت بي لامبير دونك 2 n بلس 1 دونك 2 n بلس فوالا 2 n بلس 2 فاكتوريال. دونك هاد ك il dépend de n وكيساوي هاد العجب هذا يعني 2 sur 2 n plus 3 moins 4 على 3. هادي نقدر نبسطها حيت غاسين دو دو هي جوج على بويسونس واحد على جوج. اوكي الا ضربتها الا درت لها البويسونس 2 بلس 1 على 2 بلس 2 دونك غتكون 2 على بويسونس ان بلس 1. فوالا دونك راني بسطتها دونك 2 على بويسونس ان بلس 1 le tout divisé sur 2n plus 2 فاكتوريال. دونك لقيت علاقة عامة. اوكي دونك الى افترضنا في داك لوكا ديال ديك الساعه اش لقينا فيها حنا، لقينا واحد على 360 بالنسبه لاش هذا هو كان بي بلس 1 يعني بي كان هو 3 اللي افكتيفمون الي امبير. اوكي دونك بي اكزون يعني باش غنفيريفيو هاد العلاقه العامه اللي لقينا. دونك قلنا بي هو 3 ياك، دونك كيتكتب على شكل 2 فوا 1 بلس 1 يعني ان هنا هو واحد. دونك نشوفوا واش تعطينا نفس العلاقه. دونك ك واحد غتكون هي 2 على 3 ناقص 4 على 3 فوا 2 على 4 فاكتوريال. نحاولوا نبسطوا على العجب هذا. دونك ديجا هاد 2 غتمشي مع هاد 2. ايوا كاين مشكل. نو كاع كنخربق هنا. 2 فوا 1 زائد 3 2 على 5 ناقص 2 على 3 على 4 فاكتوريال. دونك 2 على 5 2 على 5 ناقص 1 على 3 هي بانت لينا هي 1 على 15 هي بانت على 4 فاكتوريال. شنو هي 4 فاكتوريال؟ هي 4 3 2 هي 24 دونك 1 على 360. فهمتي؟ يعني حنا لقينا العلاقه العامه اون جينيرال كائن كيف ما كانت لا فونكسيون. قلنا الا كان بي بير فداك لو ريستي لي نول، الا كان بي امبير فديك لا كونستانت كديبوندي دو ان وكتكتب على هذا الشكل هذا لا سويت. بان لك البلان شويه مي جو بونس ما طالبش منكم الحاله العامه جو بونس، حيت حتى الكوريجي ديالو ما دارش هادشي ما داروش. نفهم هو دار غير ان كا سبيسيال وصافي، دار غير الكا ديال اكس على بويسونس 4. دونك هذا هو الكا جينيرال نورمالمون هذا هو الجواب. بون مفهوم ياك؟ ها اوكي الوغ نحاولو نديرو اكزرسيس مختلف شويه باش نشوفو حوايج اخرين. اكزرسيس 3.
Alors, donc, on a deux fonctions, f ou g. On cherche à calculer numériquement la comprise entre les deux courbes. OK. Donc, à noter h la différence d'ILO. Étudier la fonction h, montrer qu'il existe deux valeurs pour lesquelles h s'annule. Une valeur évidente, laquelle, et une valeur que l'on note alpha. OK. Donc, déjà, la valeur évidente, fin كتانيلا ديك h. À ton avis. فكري فيها كاع. بس كيتحرك يشتي شويه. دونك عطيني واحد لا فالور اللي باينه غتانيلا فيها هاد اش. آه، ناق... ناقص واحد على جوج. لا. ناقص واحد على جوج. واش الالين كيتانيلا في زيرو؟ الالين كاع ما معرف في زيرو اصلا. فين معرف الالين؟ واحد بلس اثنين. لا، خصك تراجعي شويه ديال لاناليز. زيرو بلس لانفيني اوفير في زيرو. زيرو بلس لانفيني عنده لا ليميت في زيرو. شنو هي لا ليميت ديالو في زيرو بلس ديال الالين؟ فين كيمشي الالين؟ كيداير بعدا الالين دير هاكا الالين. هذا زيرو. زيرو كيادميتي فيه لا ليميت هي موال لانفيني. كيتانيلا في واحد. فاش كيتانيلا هذا هو الالين. والاكسبونونسيال هو لا سيميتري ديالو بارابور لاكس y égale x. البروميي اكس هو هكا. هذا هو l'exponentiel. L'exponentiel il est toujours strictement positif. La limite ديالو في moins l'infini هي 0 ولا limite ديالو في plus l'infini هي plus l'infini وما عمرو كيتانيلا l'exponentiel. الالين كيتانيلا في واحد. اوكي. والالين ديال او هو واحد. الالين ديال واحد هو 0 كيتانيلا غير في واحد. il est croissant حتى l'exponentiel croissant. دونك غتشوف غير حتى زيرو راه باينه. اف ديال زيرو زيرو. الين جي ديال زيرو هي الين ديال واحد هي زيرو. دونك اش ديال زيرو زيرو. دونك une valeur évidente هي زيرو. Et une valeur que l'on note alpha, localisée alpha dans un intervalle i plus 1 ou i est en entier. دونك دابا قال لك لقى لي الفا اللي يعني ما بيناش كتانيلي هاد الجبال. دونك اش غديري نورمالمون؟ بحال هادشي درتو في الباك. تحسبوا لا ديريف. تحسب لا ديريفي كدير لي توت دي فونكسيون. دونك اش دو اكس قلنا هي اكس موان الين ديال واحد زائد جوج اكس. اش بريم دو اكس. المهم كتقول لي بعدا راه ديريفابل الى اخره. فين ديريفابل؟ حيت هنا فين خدامين فين بدا ديفيني هاد لا فونكسيون هادي. خاصك تعرف تحدد الدومين ديفينيسيون. يعني اللي ديفيني حيت الالين ديفيني في موان في زيرو بلس لانفيني. دونك هذا خصو يكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك اكس خاصو يكون كبر قطعا من ناقص واحد على جوج. دونك ناقص واحد على جوج بلس لانفيني. دا هو الدومين ديفينيسيون ديجا. اوكي. هادشي خاص يتعرف. وهادي ديريفابل في موان زان دومي بلس لانفيني. اكس هادي راه فينا في ار كامل. دونك هي واحد ناقص. خاصك تعرف عاوتاني الديريفي ديال الكومبوزيسيون. شنو هي الديريفي ديال هادي؟ ان مو كيفاش؟ دو. ان فين مو هي فين غتولي هنا دو. و ان بلس دو اكس. فوالا. دونك 1 plus 2x moins 2 على 1 plus 2x. دونك سي 2x moins 1 على 1 plus 2x. هذا إلا خدامين في الدومين ديفينيسيون هذا لي ستريكتومون بوزيتيف.
Donc le signe de H', c'est le signe de l'ADA. Ok. Donc, H' de x est positif. C'est seulement si 2x moins a positif. C'est seulement si x كبر من 1 demi. Voilà. Donc, négatif, la négation. Donc, domaine de définition 1 demi H', H, on a 4 annule فيه. Donc, on a positif, on a négatif. Donc, croissante. Voilà, on a تكون فيه H ديال 1 demi. OK. Donc, H ديال 1 demi غنحسبها. Donc, c'est 1 demi moins ln de 2. Voilà. Donc, c'est 1 demi moins ln de 2. OK. Donc, هذه quand même خصني نعرف le signe ديالها باش نعرف هاد la fonction. La limite fait moins 1 demi, il y a plus l'infini. Ou plus l'infini, il y a plus l'infini. OK. Ensuite, voilà. Donc, باش نعرف فين كتانولا خاصني نعرف لو سين ديال هذا، حيت هذه كتجي من بلس لانفيني، خاص هذا لو سين يكون نيجاتيف. الا ما كانش نيجاتيف، الا كان بوزيتيف ما عمرها غتانولا. دونك هذا خصني نبين انه نيجاتيف. دونك غنسيبوزي انه نيجاتيف ونمشي بلي زيكيفالونس 1 دومي موان ال دو 2. نقول انه نيجاتيف، نمشي بالتكافؤات. الا كان داكشي غلط راه يكون ماشي هو هذاك. دونك سي 1 دومي صغر من ال دو 2. اوكي. بون هنا سوا تهزي الكالكولاتريس تحسبيها. اوكي، تشوفي واش 1 دومي صغر ال دو 2 سوا. دونك سوا تمشي بحال هكا، يعني 1 صغر من 2 ال دو 2. اوكي، 2 ال دو 2 اللي هي شنو هي ال ديال 2 أس 2. اوكي، يعني ال ديال 4. فوالا. دونك غنرفع كلشي بالاكسبونونسيال، غتكون اكسبونونسيال ديال ال 4 لان 4. دونك او على بويسونس 1 هو او خصك تعرفي القيمه ديالو، سي 2.1 شي حاجه. المهم 4 كبر منه، كبر من 2 فاصله كذا. دونك هذه صحيحه، دونك هذه صحيحه. دونك هذه ستريكتومون اللي ميم ستريكتومون نيجاتيف. مفهوم؟ دونك هذا الجواب هذا ستريكتومون نيجاتيف. دونك كاينه واحد البلاصه هنا كيجي من بلس لانفيني اللي ستريكتومون ديكرواسون حتى كيمشي لواحد لا فالور اللي هي نيجاتيف. دونك كاين هنا واحد الفا، وحتى هنا كاين واحد بيتا اخر. يعني كاين واحد الفا هنا بحيث كتانيولا هنا، وكاين حتى هنا واحد بيتا بحيث كتانيولا هنا. اوكي، كاين جوج الفا وبيتا، كاين جوج ديال لي سوليسيون ماشي غير وحده. مفهوم؟ فوالا. دونك غتقول لي بانه كاين الفا موان 1 دومي 1 دومي وبيتا في 1 دومي بلس l'infini tel que voilà. يعني h de alpha تساوي h de beta égale à 0. يعني كتانيليهم. يعني مازال ما كملنا. واش قال لك لقى لي هاد لي سوليسيون، لقاهم لي في الانترفال اللي هو اي كيتكتب على شكل اي بلس 1، يعني افيك دي زونتي. اوكي. دونك انا باغي غير واحد لا سوليسيون وحده فيهم. اوكي، وحده فيهم اللي خدامه ليا اون فيت. عرفتي علاش؟ حيت هنا لا سول سوليسيون اللي كاينه هاد الفا اون فيت هي 0. هاد الفا هي 0 حيت قلنا ديك الساعات اش ديال 0 هي 0 تريفيال. حيت هنا بما ان قلنا في ناقص واحد دومي عندها اونيك سوليسيون و اش دو 0 كتساوي 0، دونك فورسيمون هاد الفا هي 0، ما يمكنش يكون شي واحد اخر. اوكي.
دونك حنا لا سوليسيون اللي كنقلبوا عليها بون واخا سميتها بيتا، المهم نسمي هذا هو بيتا هذا هو الفا، او ما الفا هذا اللي قال لي نقلب عليه، هذا الفا اللي بغا، ما هذا ديجا سوليسيون تريفيال فهمتي، غير لي تود دو فونكسيون يعني وراتنا يعني بانه راه ايفيكتيفمون راه كاينه سوليسيون هنا، وحنا فيريفينا بان زيرو راه ايفيكتيفمون كاين بين ناقص واحد وواحد دومي. وهنا قلنا واحد لا سوليسيون اللي ممكن تكون حيت هذه ستريكتومون ديكرواسون، دونك كاينه لانجكتيفيتي ولا كاينه لانجكتيفيتي، دونك ما يمكنش يكون شي سوليسيون اخر من غير زيرو هنا. دونك هذا الفا هو علاش كنقلبو. اوكي دونك هنا الفا هنا بيتا، دونك بيتا هنا قلنا هو زيرو. فوالا دونك الفا حنا علاش كنقلبو يعني يكون بين جوج ديال الاعداد اللي هما اونتي. اوكي دونك كنجرب انا عارف بان انا كاين واحد وكنتمنى انه يكون مثلا بين واحد وجوج. اوكي دونك اش كندير، كنمشي كنحسب اش ديال واحد وكنحسب اش ديال جوج باش نشوف واش واحد فيهم بوزيتيف واحد نيجاتيف. الا كان واحد فيهم بوزيتيف واحد نيجاتيف فضروري اش ديال يعني ديال الفا غيكون بيناتهم، اللي كيساوي زيرو غيكون بيناتهم، مفهوم؟ دونك هكا كنلوكاليزي الفا. دونك اش ديال واحد غنمشي نحسبو، دونك غيكون هو واحد ناقص الين ديال 3. اوكي وهذا الا رفعتيه بالاكسبونونسيال يعني غتلقى هذا المهم دير نفس الطريقه، هذا نيجاتيف، و اش ديال جوج هو جوج ناقص الين ديال 5، وهذا تلقاه بانه ستريكتومون بوزيتيف. دونك فورسيمون فوالا دونك هنا اش ديال واحد الي نيجاتيف، هذا الي نيجاتيف، و اش ديال جوج الي بوزيتيف. دونك فورسيمون حيت زيرو كاين بين هاد جوج، دونك فورسيمون الفا كاين هنا باغ لا حيت هذا الي انجيكتيف وكاينه واحد النوع ديال كرواسونس كاع لا فونكسيون الي كرواسونس، فهمتي ما تقدرش دير هكا ولا خاصها ضروري دوز من هاد الزيرو، غدوز من هاد الزيرو بين الصوره ديال واحد والصوره ديال جوج، دونك فورسيمون الفا غيكون بين واحد وجوج. فوالا دونك كتقول ليه هادو بلوس اف plus h est strictement croissante sur voilà sur 1 2. Ok voilà par exemple c'est strictement croissante et h de alpha égale à 0. ok هذا négatif هذا positif forcément alpha غيكون بيناتهم فهمتي. هذا c'est juste la bijectivité en fait, هذه la notion ديال la bijectivité. كاين solution unique و فوالا دونك الفا دونك بينت ان الفا كينتمي لواحد جوج. اوكي مفهوم هادشي دابا، مفهوم هادشي فيه شي لوناليز، دونك ضروري تكوني اليز مع لوناليز. دونك دابا قال لك حنا بينا نابروشيو هاد الفا، هاد لا سوليسيون بينا نابروكسيميوها. اوكي دونك غنديفينيو on va définir cette suite récurrente à l'aide de la fonction g. ok voilà donc المهم انا دابا راه كيقيديك كوميم حيت كتقول لي انا علاش حطينا اكس ان بلس 1 هي جي دو اكس ان، علاش؟ حيت باغين اكس ان نكونسترويو اون سويت كي كونفيرج فيغ الفا. اوكي والا كانت اكس ان كتكونفيرجي فيغ الفا فهاد العلاقه تحقق لي الفا كتساوي جي دو الفا. اوكي الفا ايكال جي دو الفا. الى جبت جي دو الفا ديك الجن غتولي زيرو، وهذه شنو هي اش دو الفا ايكال زيرو. فهمتي هذا كيتسمى ان بوين فيكس. اوكي دونك الفا اون فيت سي لو بوين فيكس ديال هاد لا سويت ريكورونت. اوكي دونك هذه هي العلاقه بين اش وبين هاد لا سويت، داكشي علاش حطينا هاد لا سويت هكا، ما حطيناهاش عبثا حيت حنا كنقلبوا على الفا اللي هي لا سوليسيون ديال اش دو الفا ايكال زيرو. Donc, c'est pour ça.
اوكي. متبع معايا ياك؟ فهمتي علاش حطينا لا سويت هكا؟ حيت حنا الهدف ديالنا هو نلقاو لا سوليسيون ديال اش دو اكس ايكال 0. دونك اون لا ديفيني على دو جي، حيت اون فوا اكس ان بينا انها كتكونفيرجي، لقينا واحد لا سويت اللي هي اكس ان كتكونفيرجي فيغ الفا. الا استعملنا كونفيرجونس ولا التيوريم دو بوين فيكس فغتكون عندي الفا كتساوي جي دو الفا. دونك الا جبت جي دو الفا لهنا غتولي عندي هذه هي اش دو الفا. مفهوم؟ اش دو الفا ايكال 0. دونك كاينه واحد ليكيفالونس. مفهوم؟ دونك خصنا نستعملو دابا لا ميثود ديال لو بوين فيكس. دونك قال لك دابا مونطري كو سي سيت سويت كونفيرج بيان فيغ الفا. اوكي. خصنا نبينوها. فوالا. دونك عندنا اكس زيرو كينتمي لواحد جوج. اوكي. فوالا. هادي إعادة اللي لقينا ديك الساعات. سي بوغ سا هذا راه مهم بزاف. الا ما لقيتيش راه صعيب انك تبيني هادشي. جي دو اكس ان. اوكي. وقلنا جي دو اكس هي شنو؟ هي ال ان ديال واحد زائد جوج اكس. اوكي. دونك كيما قلت اش دو الفا اللي هي دونك جي دو الفا ايكال الفا سي ايكيفالون كيما قلت يعني اش دو الفا ايكال زيرو. اوكي. دونك effectivement alpha كنقولوا بانه سي ان بوين فيكس دو اش. اوكي. دو جي باردون. دو جي. هذا هو ان بوين فيكس. اوكي. يعني الفا اللي هي لا سوليسيون سي effectivement un point fixe pour G. اوكي. ensuite دونك خصنا نحاولوا نستعملوا يعني لا ميثود ديال البوين فيكس. باش ندير لا ميثود ديال البوين فيكس اول حاجه خصنا نبينوا لا ستابيليتي. اول نقطه مهمه خاص تبين لا ستابيليتي. سيتادير يعني الجي ديال لانترفال واحد جوج اللي كاين فيه البروميي تيرم ديال لا سويت خاصو يكون انكلي في واحد جوج. هذه هي لا ستابيليتي. اوكي. دونك ايفيكتيفمون باش نبين هاد البارتي هادي كنحاول نستعمل لا ديريفاسيون. اوكي. باش نشوف ندرس اون غرو هاد الداله هادي. دونك جي بريم دو اكس هي جوج على واحد زائد جوج اكس ديريفينا هاديك الساعات. فوالا. ensuite اوكي. دوكو في هاد الحاله راه جي الي كروسونت. اوكي. بون جي كروسونت sur un demi. Ouais. مي واش اش عطينا؟ بون يعني الا كان اكس بون يعني جي ديال ان دومي ما عرفتش واش غتعطينا. المهم نورمالمون في هاد الحاله الا كانت جي كروسونت فنقدروا نقولوا على انكلي في الجي ديال واحد جي ديال جوج. ما عرفت واش غتعطينا حيت الجي ديال واحد شنو هي الجي ديال واحد؟ ما عرفت واش غتعطينا شي حاجه. الجي ديال واحد هي الين دو 3 الين دو 3 والجي ديال جوج هي الين دو 5. مي حنا ماشي هادشي اللي بغينا يكون انترفال
يكون بلو ريستران، يكون صغير، يكون هو 1/2. دونك واش effectivement يعني ln دو 3 كبر من 1. اوكي، اذا هذا الشيء اش كيكافئ اون فيت، يعني انه اذا كان اكس محصور بين 1 و 2 فكما درت يعني جي دو اكس من جي دو 2 اللي هي ln دو 5 أكبر من جي دو 1 اللي هي ln دو 3. جي ln دو 5 إفكتيفمون راه أصغر من 2. أوكي، تقدر تفيريفيها. و ln دو 3 راه أكبر قطعة من 1. دونك فوالا، دونك جي دو إكس إفكتيفمون كاين في 1/2. فوالا، دونك هذا راه يتنقل في 1/2. أوكي، دونك فوالا. دونك عندي لا ستابيليتي اخر. ensuite دونك عندي لا ستابيليتي، عندي بوان فيكس. انا الفا سي ان بوان فيكس دو جي. عندي جي ستابل، حيت دابا نستعملو التيوريم دو بوان فيكس. هذا خاص كيتراجع الكل. المهم هادو هما الشروط ديالو. خاص الفا تكون بوان فيكس ديال جي، ستابيليتي ديال جي. بيان اونطوندو خاصنا نبينو مثلا ان جي الي كونتراكتونت. يعني باش نبين ان جي الي كونتراكتونت اون جينيرال شنو هي كا ليبشيتسيان افيك كا صغر قطعه من 1. اوكي، كا ليبشيتسيان يعني جي دو اكس موان جي دو ايغريك صار من كا اكس موان ايغريك. اوكي، افيك كا الا كان كا صغر قطعه من 1 كنقولو كونتراكتونت. دونك اون جينيرال كاين واحد التيوريم، الا كانت لا فونكسيون ديريفابل كنستعمل التيوريم دو يعني ديزاكرواسمون فيني، وكندوز ديريكت لجي بريم. يعني خاصني غير نبين ان جي بريم صغر قطعه من 1 اون فيت، حيت هادي كتامبليكي هادي. اوكي، دونك ايفيكتيفمون انا جي بريم حسبت هذيك الساعات. حسبت جي بريم دو اكس قلت هي 2/1 زائد 2 اكس. دونك انا باغي ناطر جي بريم. دونك الا درت هكا بون، الا كان اكس effectivement الا كان اكس في 1/2، دونك عندي 1 زائد 2 اكس راه كبر مناش، كبر من 3. دونك هذا غيكون ديجا هذا راه بوزيتيف، وغيكون صغر من 1/3 اللي هو صغر قطعة من 1. اوكي، دونك جي بريم دو اكس صغر قطعة من 1 يعني كلكو سوا اكس في الانترفال اللي خدام فيه. اوكي، بون، دونك هذا هو المهم. دونك عندي لا كونتراكتونت، دونك ديريكتومون نقدر نقول بان عندي لو تيوريم دو بوان فيكس، وان يعني لا سويت يعني كونفيرج. فوالا، يعني هادي لا ضمي، يعني هاد لا سويت اللي مديفيني بهكا هادي كونفيرج فيها الفا دابخي التيوريم دو بوان فيكس. غير خصك كاع تحقق الشروط ديال البوان فيكس سي بون. دونك اكس ان ايفيكتيفمون كتكونفيرجي فيغ الفا اللي هو ان بوان فيكس ديال لا فونكسيون جي. مفهوم؟ هادو هما لي كونديسيون خاصك تحقق منهم كاملين. فوالا. اوكي، ديكو شنو باغي نديرو مازال؟ شحال درنا دابا ديال الوقت بعدا؟
don't know. حتى شي تسويعة ونص. اوكي انا تلفت. اوكي ديكو سي بون فهمتي هادشي بعدا هادشي ديال بوان فيكس ديجا درتيه هادشي درتو ديجا ياك أذن. درته ايوا مزيان استغفر الله العظيم ما عرفت واش كملنا داك السؤال ولا مازال مازال ما درنا واحد البارتيه ديال لا ميثود دو نيوتن باش نلقاو لابروكسيماسيون قال لك écrire la méthode de Newton pour trouver une approximation de alpha, justifie le choix de x0 qui assure la convergence et calculer 3 itérés. Ok. Alors, méthode de Newton. Alors, donc, la méthode. Donc, حنا خدامين ما ننساش علاش خدامين على h. Ok. h de x اللي قلنا هي x moins ln de 1 plus 2x. Donc, عرفنا بأنه ألفا effectivement كاين في 1 demi 1 2 باردون اللي هو لا سوليسيون ديال هاد اش حنا باغيين ابروكسيميو هذا. دونك لا ميثود ديال نيوتن باغ ابروكسيمي الفا يعني كنكونستروي واحد لي سويت بحال هاد الشكل هذا اكس ان موان اش دو اكس ان على اش بريم دو اكس ان اوكي و اكس زيرو خاص يعني كتنتمي لواحد الفوازيناج ديال الفا اوكي سي ان فوازيناج le voisinage de alpha. Par exemple, le voisinage اللي هو واحد جوج هذا سي ان voisinage عرفنا الفا كاين في واحد جوج فوالا دوكو بون دونك البروبليم ديال نيوتن اون جينيرال كنكتبوها هكا يعني اف دو اكس ان يعني اف دو اكس ان ايكال اكس ان بلس 1 وهاد اف هادي في هاد الحاله يعني اف دو اكس في هاد الحاله كيفاش معرفه باكس موان اش دو اكس سور اش بريم دو اكس هادي هي لا فونكسيون اش اف اوكي فوالا دونك نفس الحاجه يعني سي توجور لو تيوريم دو بوين فيكس مي يعني سي نوتر c'est juste une autre bon c'est la même chose à peu près حيت كتبنا xn plus 1 على f de xn لا ميثود دو نيوتن كتدخل غير في هذا البلان هذا اوكي حيت اش كندير بحال قلتي كنحاول هذا لو غراديون هذا هو الغراديون كنحاول هذا وقت ما غادي تانولا يعني وقت ما غادي تانولا هذا يعني xn الا كتكونفيرجي فيغ الفا هذا غيمشي لزيرو و اكس ان غتستاسيوني يعني غتولي عندي لا ليميت ديال هادي يعني هادو كيتقاربوا وقت ما يعني الا درت الفرق ديال هادو ودرت لا فالور ابسولو يعني غتكون هي لا فالور ابسولو ديال هادي دونك هذا الا كان صغير بزاف راه اكس ان كتقرب من اكس ان بلس 1 دونك كتستاسيوني ديك لا سويت وكتكونفيرجي وهنا سي جوست هذه كتسمى اون بيناليزاسيون بالغراديون يعني كل ما كان الغراديون صغير بزاف كيكون هذا كبير دونك انا جي انتيغي ان هذا الغراديون يكون كبير هذا اش بريم هذا يكون كبير باش يانولي ليا يعني يصغر لي هذا لو تيرم هذا يعني كنحاول بحال قلتي جيساي ديفيتي ليكسبلوزيون ديال لو غراديون كيتسمى دوكو خاصنا نحسبوا اف بريم فوالا اف بريم دو اكس ضروري خصنا نحسبوها دونك اف بريم دو اكس
غتكون هي واحد ناقص دونك هنا غتكون اش سكوند دو اكس اش بريم فوا اش بريم دونك اش بريم دو اكس au carré moins h de x fois h seconde de x. Voilà. Alors, donc, du coup, ok. Donc, كي غنديرو بينا العجب هذا الموديل ديالو. اوكي دونك اول حاجه الا درنا اف بريم ديال الفا. الوغ اف بريم ديال الفا اف بريم ديال الفا اش غتعطيني؟ بون دونك غتعطيني هنا كنخربق هنا ماشي اش سكوند هادي اش بريم او كاري. اوكي انا غلط دونك هادي اش بريم او كاري الديريفاسيون ديال هادي او كاري ومن بعد كنديريفي دونك اوكي دونك الا درت اف بريم دو الفا اش غتعطيني هي واحد ناقص اوكي دونك هذا كيتانيولا وهذا اصلا كيساوي واحد هذا مع هذا كيتسامبليفا دونك غتكون ان ناقص واحد يعني زائد اش دو الفا فوا بون فوا داك العجب اش دو الفا هو زيرو. اوكي اش دو الفا حيت الفا هي لا سوليسيون دونك اف بريم دو الفا كيساوي زيرو. اوكي بما ان اف بريم دو الفا كتساوي زيرو فنقدر نلقى واحد الفوازيناج. اوكي واحد الفوازيناج ديال الفا بحيث اف بريم ديال اكس غيكون يعني غيكون قطعه من واحد كيلكو سوا اكس في داك الفوازيناج ديال الفا. اوكي هادشي فيه شويه ديال لا كونيكسيتي ولا كونتينيتي الى اخره. المهم ما بغيتش ندخل في لي ديتاي مي يعني الا كنت في واحد فوالا دونك هذا هو الفا ياك هنا كتانيلا اف بريم. المهم اف بريم اللي هي فونكسيون بون اف بريم كتانيلا هنا يعني اف الفا كتساوي زيرو فاكيد غنلقى اف بريم. المهم اف بريم يعتبر ليها فونكسيون اخرى سميها اش ولا سميها اف ولا سميها اللي بغيتي تسميها. المهم واحد الفونكسيون كتانيلا في واحد البلاصه هنا فنقدر نلقى واحد الفوازيناج ديالها. نلقى واحد الفوازيناج تيل كو سوا اكس في هذا الفوازيناج غنبورنيها باللي بغيت يعني نلقى واحد الفوازيناج تري بوتي. Une fois, madame, on peut le démontrer, mais voilà, نستعمليه directement حيت هذه هي les conditions ديال le fait انها تكون contractante. اوكي حيت الا عندي دابا هذه فنقدر نقول directement ان f effectivement elle est contractante يعني sur le voisinage ديال الفا. اوكي sur le voisinage ديال الفا ماشي ما كيهمش داك الفوازيناج يكون تري بوتي. المهم كاين دونك دونك فوالا اون فوا كانت عندي هذه القضيه هذه فنقدر نستعمل التيوريم ديال البوان فيكس. اوكي حيت علاش حيت ان فوازيناج بوتي ديال اكس او زيرو ماشي كما ديك الساعه مشيت كنحسب انا بعدا ما خصكش تقول لي بالضروره ان دومي. المهم ان فوازيناج يقدر يكون انكلي في ان دومي باغ اكزومبل يقدر يكون تري بوتي. دونك انا نقدر توجور نلقى واحد الفوازيناج هذا سي ان تيغوم ديكزيستونس نقدروا نلقاه بحيث تا اف ديال داك الفوازيناج ديال الفا يتانكلي في الفوازيناج ديال الفا. اوكي دونك غيكون ديما تكون ديما ديك لا ستابيليتي. دونك عندي بلوس لو فيت انها كونتراكتونت. اوكي elle est contractante
فوالا سويت. فوالا دونك غتكون عندي دابخي لا ميثود ديال نيوتن، اون فوا عندي هاد لا كونتراكتونت غتكون عندي ديريكتومون لا كونفيرجونس، ان اكس ان كونفيرج فيغ الفا. هادي هي لا ميثود دو نيوتن، و سي اون ميثود اللي هي معروفه ديال دوردغ دو، سيتادير يعني كتكونفيرجي رابيدمون بارابور لوطخ ميثود اللي شفنا ديك الساعات. اوكي مي خاص كوميم il est dépendante du choix ديال اكس زيرو، يعني سا ديبون كيفاش شوازيتي اكس زيرو فاش بديتي، يعني داك لا فيتاس ديال الكونفيرجونس كتحكم فيها حتى لو شوا ديال اكس زيرو. اوكي بارفوا كاين دي ميثود اللي هما قريبين من نيوتن، كنزيدو واحد ليليمون دو كوريكسيون هنا ديال غراديون الى اخره. المهم غير في هاد لو كا سامبل ديال نيوتن لو شوا ديال اكس زيرو في الفوازينات ديال الفا سا انفليوس بوكو، يعني تقدر انت تاخذو يكون بعيد، يعني يكون الفا ديالك هنا، فهمتي؟ انت خديتي اكس زيرو بعيد عليه بزاف، دونك باش يبقى يكونفيرجي صعيب عليه البلان، فهمتي؟ بارفوا يقدر يدير هكا ولا ياخد، الا خديتي ان با هنا غو، حيت بارفوا كيهزو ان با تا هاد لو با هذا كيلعب الدور، بعض المرات كيمشي حتى لهنا وكيعاود يرجع لهنا وكيعاود يرجع هكا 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 حتى كيلقى هاد الفا، فهمتي؟ هادو كيتسماو ميثود دو غراديون، لا ديسونت دو غراديون. اوكي ديال نيوتن. بون فوالا دونك كيما قلت يعني اكس زيرو هو اللي كيتحكم في بلوز او موان في لا فيتاس ديال لا كونفيرجونس، و بارفوا الا خديتيه بعيد بزاف يقدر كاع ما يكونفيرجي، بقى يدور لك تما الالغوريثم ديالك ما يكونفيرجيش. اوكي دوكو الالغوريثم ديالو اون غرو كي غادي يكون، حيت حنا اش قلنا غنهزو واحد، يعني المهم اف دو اكس عرفنا هذيك الساعه هي اكس موان اش دو اكس على اش بريم دو اكس. اوكي دونك اش و اش بريم يعني كلشي محسوب، هادي عندنا القيمه ديالها اكزاكت، عندنا القيمه. دونك في الالغوريثم يعني في لونطري اش كندير، كنشوازي واحد اكس زيرو، اوكي كنشوازي واحد ايبسيلون، وكنشوازي واحد لو نومبر ديتيراسيون ماكسيمال. اوكي دونك يعني في الاول كان انيسياليزي ان، كان انيسياليزي بواحد لا بروميير لوب. دونك اكس واحد باش حيت قلنا حنا اكس ان بلس 1 هي اف دو اكس ان، دونك اكس زيرو راه عندي، دونك اكس واحد غيكون هو الاول اف ديال اكس زيرو. اوكي ensuite يعني كنقول يعني بوغ ان يعني الون دو جوج حتى ان ماكس. اوكي او كوميم كنفيكسي واحد لا كونديسيون باش نقول بان يعني عندي واحد لا ستابيليتي. اوكي عندي واحد لا ستابيليتي ولا لا كونفيرجونس، يعني خاص لا فالور ابسولو ديال اكس واحد ولا بون ديال اكس ان، المهم ديال اكس واحد موان اكس زيرو طونك كبيره على داك الابسيلون، فخاص يدير لها لوب. اون فوا كنصغر من ابسيلون خاص يخرج منها. دونك دونك شاك فوا كنبقى ندير اكس زيرو كنعوضو باكس واحد، و اكس واحد كنعوضو باف دو اكس زيرو. اوكي حيت هادي اون فيت يعني دابا انا الى دخل هاد لا لوب هادي اكس زيرو اللي غنحط هنا دابا اشنو غنحط فيه اكس ان ديال ديك الساعات. دونك هاد اكس زيرو بحال قلتي هو اكس دو. اوكي وهاد اكس ان اش غنولي غنحط فيه اف دو هاد اكس زيرو، سيتادير اف ديال اكس دو، دونك هذا غيولي بحال اكس 3 الى اخره. فهمتي؟ حنا غير كنكتبو هكا باش نسامبليفيو الالغوريثم، يعني واحد كنلوحو في الاخر واحد كنلوحو في الاخر،
فهمتي. دونك هذه هي اللوب، وشاك فوا كان انكريمونتي يعني كنطلع ان، دونك ان كنعوضو ب ان بلس 1 فوالا. فوالا دونك هادي طونك فوالا. دونك الا بينا نديرو هادي سي البوكل وايل، هادي كتسمى البوكل وايل، يعني وايل ان يكون صغر من ان ماكس اند هذا، يعني فوالا دير هادشي. اون فوا مثلا وحده فيهم ما تحقق، يعني ان ولات كبر قطعا من ان ماكس فهمتي، ولا اكس موان اكس زيرو ولات صغر من ايبسيلون راه كيخرج وحده فيهم. دونك تقدر مثلا تقول ليه مثلا اف اف ان كبر ان ماكس اوكي ذن، يعني يكتب لي بانه شونجي اكس زيرو با دو كونفيرجونس. يعني انا عطيت ليه واحد ان ماكس ديال ليتيغاسيون دوزهم كاملين ما كونفيرجاش، يعني هذه ما تحقق ما ولاتش تصغر من ايبسيلون. سينو يعني الف ولا الس يعني يعني ماشي هذه اللي ما تحققتش، هذه اللي ما تحققتش يعني كتقول مثلا شونجي فوالا تقول مثلا شونجي ايبسيلون ou bien يعني alors ولات المهم هادشي ديتاي، المهم هذا هو الالغوريثم فهمتي. حيت هذه بين نحطوها الى ما كونفيرجش بخي بزاف ديال لي زيتيراسيون فوالا. حيت باغفوا تاع دي بسيلون كيهم، يعني الا خديتي بسيلون صغير بزاف تقدري تحشي هنا، يعني يقول لك انه راه ابسيلون صغير بزاف فهمتي، وما نقدرش يعطيك داك لا بريسيزيون فهمتي. بون دونك هذا هو الالغوريثم ديال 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 نيوتن. المهم قال لك حسب واحد 3 ديال لي زيتيري اوكي. دونك بالنسبه لاكس 0 عطاك 1.5 اوكي. دونك كتحسب اكس واحد اللي هو اف ديال اكس 0 اوكي. المهم اف دو اكس خاصك تحسبها اون ديتاي اللي هي اكس اش دو اكس على اش بريم دو اكس، كتحسبها اكسبليسيتمون 2 اكس بلس 1 ln 2x plus 1 moins 2x sur 2x moins 1. Voilà. Donc, كتحسب هاد العجاب. Donc, 4 ln de 4 moins 3 sur 2 تقريبا 1.27. Ensuite, x2. Donc, عاوتاني غدير f ديال x1 وغتحسبها en détail بهاد لا فونكسيون تلقى هي 1.25 الى اخره فهمتي. دونك ابوبخي دونك ابريوري الفا هنا غتكون تقريبا 1.25 شي حاجه، حيت كتشوف المهم تكون قريبه من 1.25 فوالا. Ok, donc on va essayer de faire cet exercice. Exercice 4. Alors, astaghfirullah. Voilà. Donc la résolution de ce système peut être ramenée à celle d'un système linéaire de dimension 3. L'inconnu x3 étant facile à déterminer, donner cet inconnu et le système de dimension 3 restant que l'on notera à x égale à b. Voilà. Donc,
دونك السيستيم راه باين. اوكي دونك ديجا بعدا هادي راه باينه، يعني كتقول لك بان دو حيت هنا كاين غير الزيروات، 0 فوا اكس واحد، 0 اكس جوج، 0 اكس ثلاثة، 2 اكس 4، دونك كتساوي فوالا. دونك جوج اكس 4 كتساوي جوج، دونك جوج اكس 4 كتساوي جوج، دونك اكس 4 هو واحد. دونك لو غيست كيبقى خاصني نترجم هذا جب. دونك هنا يكون اكس واحد زائد جوج اكس جوج زائد 3 اكس 3 كتساوي جوج. هذا غيولي الفا اكس جوج بلس اكس 3 بلس 3 اكس 4. اوكي 3 اكس 4 اللي هو 3 فوا واحد، دونك اكس 4 كنحيدو حيت عارفو ديجا، دونك هذا كيساوي 5. 3 فوا اكس واحد بلس 3 اكس جوج بلس 6 اكس 3 بلس جوج اكس 4، دونك بلس جوج فوا واحد، دونك كيساوي جوج. دونك هذا هو السيستيم. هذا كنبسطو السيستيم كنبسطو شويه غير باش نكتبو على فورم ماتريسيال. دونك كتولي عندي اكس واحد زائد جوج اكس جوج بلس 3 اكس 3 ايكال جوج، كتولي عندي الفا اكس جوج بلس اكس 3 كتساوي جوج، 3 اكس 1 بلس 3 اكس جوج بلس 6 اكس 3 كتساوي زيرو. صافي هذا كنكتبو على شكل سيستيم. دونك لا ماتريس ا هي واحد جوج ثلاثة، زيرو زيرو الفا واحد ثلاثة ثلاثة ستة، هادي هي لا ماتريس. وهداك الفيكتور بي هو جوج جوج زيرو. دونك هاد السيستيم اس il est équivalent à x1 x2 x3 égal à b. اوكي كنردي البال هنا ما كاينش بازال اكس 4، كاين اكس 1 اكس 2 اكس 3 والديمونسيون ديال لا ماتريس هي 3 3. اوكي دونك فوالا انسويت شنو قالوا دونك قال لك pour quel alpha le système S admet une solution unique. Donc باش تكون عندك solution unique خاص الديترمينون يخالف زيرو. فهمتي؟ سواء تقدري تمشي تخدمي بغوص وكذا. نعم واش على حسب ديمونسيون؟ مثلا كون كانت عندي ديمونسيون 5 ناخد هادوك لي 4 بروميير ايكواسيون. لا دابا حنا اش درنا؟ حنا اكس 4 عرفناه عوضنا به ياك. دونك اكس 4 عرفنا عوضنا به، دونك ما اكس 4 ما خصوش يبقى. فهمتي؟ دونك كانت من ديمونسيون 4 هبطات ل3. مفهوم؟ مثلا كون كانوا عندي 5 ديال هذا اي كون كانوا 5 شحال من واحد عرفها على حسب شحال من واحد غادي عرفها. على حساب شحال فوالا نقدر نعرف شحال من اكثر من واحد. وكتعوضي. ولكن هنا نورمالمون الا عندك الديمونسيون بزاف وعارفه شحال من واحد بون سا سيغ غيان، اللهم تحل السيستيم كامل بكوس. هنا غير بغا يتيستي واش انت فاهم ولا لا، واش انت فاهم كيفاش تقدر دير ليكستراكسيون ديال واحد لا سوماتريس ولا لا. دونك واش قادر دير غير هاد الكتابه، حيت اون فوا كتبتيه بهاد الكتابه راه كتخرج منه لا ماتريس. فهمتي؟ فوالا دونك ما ردي البال ما تكتبيش شي ماتريس 4 4 ولا شي حاجه ويخرج لك شي عجب هنا، حيت اصلا هنا فاش غيبان لك البلان، حيت هنا ماتريس 3 3 هنا عندك اكس 1 اكس 2 اكس 3 دونك 3 1. اوكي 3 3 في 3 1 3 1 وهذا 3 1. فهمتي؟ الا خرج لك شي عجب اخر تما داكشي ما خدامش غلط. دونك دابا كما قلت قال لك بور كيل فالور ديال الفا سيستيم عنده سوليسيون اونيك. دونك système S admet solution unique si seulement si déterminant ديال A est non nul, c'est-à-dire A est inversible. ok وفي هذه الحاله السيستيم غيكون عنده unique solution اللي هي x1 x2 x3 اللي هي a moins 1 fois b. هذه هي السوليسيون unique. فهمتي؟ تحسب الانفيرس
كتضربها في بي. الوغ ديتيرمينون ديال ا. دونك هادي بون هادي ماتريس 3 3 ما صعيباش بزاف، مي خاصك تعرفي تحسبي الديتيرمين ديال ماتريس كالكونك. دونك الطريقه اللي خدامه في اون جينيرال، المهم كاين سوا تحسبي بلي ديتيرمينون ديري لي سامبليفيكاسيون، تقدري ديريها بلا ماتريس اوغمونطي. اوكي كاين بزاف ديال الطرق. المهم نقولوا مثلا حنا نديروها بالطريقه ديال لي ديتيرمينون، يعني 1 2 3 0 الفا 1 1 2 3 0 الفا 1 3 3 6. الطريقه ديال ديتيرمينون باش مزيانه هي كتخدم على لي كولون وعلى لي لين، يعني اي حاجه درتيها تقدر. المهم ابري كاين اوسي لي زوبيراسيون اوتوريزي. دونك بحال مثلا واخا مثلا باغي انا هاد ثلاثه نحيدو ياك باش نديفلوبي بارابور لا كولون. دونك باش نحيد هاد ثلاثه غندير L3 هو L3 موان 3 L1. اوكي دونك غتكون عندي 1 2 3 هذا ما نقيسوش. دونك هذا تكون 0 0 3 موان 6 دونك موان 3 6 موان 9 دونك موان 3 aussi. فوالا دونك نقدر نديفلوبي بارابور لي كولون. اوكي دونك هنا بلوس موان بلوس، دونك غتكون بلوس واحد هذا فوا لو ديتيرمينون، يعني فوا الفا واحد ناقص 3 ناقص 3. دونك هو ناقص 3 الفا ناقص 3 زائد 3. فوالا دونك 3 فاكتور دو 1 موان الفا. دونك السيستيم عنده solution unique c'est seulement si 3 1 موان الفا كيخالف 0 c'est seulement si الفا كيخالف 1. Donc, d'abord, il y a des données de composition LU de A, où L est matrice triangulaire inférieure et U matrice triangulaire supérieure. Voilà. Donc, ici, c'est la décomposition LU. Donc, هذه فيها شوية ديال التخربيق في هاد الديكومبوزيسيون LU، باسكو صراحة تشوفي فيها بزاف لي زيكزومبل باش تفهميها مزيان. بون دونك ديجا باش تكون عندنا ديكومبوزيسيون LU خاص تكون واحد سوليسيون انيك، سيتادير خاص لا ماتريس تكون انفيرسيبل، سيتادير الفا خاصو يكون كيخالف واحد. اوكي دونك دابا اون فا سيبوزي كو الفا كيخالف واحد، يعني الفا كينتمي ار بريفي دو واحد، باش تكون عندي واحد لا سوليسيون لهاد السيستيم انيك. باش ندير ديكومبوزيسيون سينون سا سير ريان ندير ديكومبوزيسيون ال. دونك ال خاصها تكون اون ماتريس تريونغولار انفيريور، يعني كتكتب على شكل ال 1 1 ال 2 2 ال 3 3 ال 2 1 ال 3 1 ال 3 2. Voilà, on a 0 0 0. Ou la matrice U, elle va être une matrice triangulaire supérieure avec la diagonale avec une 1 1 1. Voilà, donc elle va être U 1 2 U 1 3 1 U 2 3. Voilà. Du coup, حنا بغينا يعني تكون عندنا الديكومبوزيسيون، الهدف ديالنا هو تكون A هي ال U. اوكي هو الهدف. بون ابخي l'algorithme صراحه ماشي كنكتبوه، l'algorithme سي بلي كومبليكي كو سا، حيت هنا في الا عندنا ماتريس 3 3 نقدروا نحسبوا هادشي اكسبليسيتمون. دونك اش كدير كتمشي كتحسب ال يو. المهم انا ما غاديش ندير لك l'algorithme اللي كان بروغرامي. فهنا كدير ال يو كتساوي ا. المهم ديجا كتحسب ال يو دابور، كتحسب هذا الضرب هذا ال فوا يو. اوكي كتحسبوا دونك كتلقى ال 1 1 ال 1 1 يو 1 2 ال 1 1 يو 1 3 ال 2 1 ال 2 1 يو 1 2 بلس ال 2 2. هنا كتلقى ال
2 1 et 1 3 plus L2 2 et 2 3 هنا L3 1 L3 1 et 1 2 plus L3 2. كاينه ميثود ديال الدياغوناليزاسيون، كاين اللي كيستعمل الدياغوناليزاسيون في هاد العجب هذا. كاين بزاف ديال لي ميثود، مي هادي لا ميثود لا بلو كالكولاتوار مي لا بلو سامبل، فيها بزاف د الحساب ولكن هي لا بلو سامبل. دونك هنا il faut résoudre le système، يعني كدير ال يو ايكال ا سي ايكيفالون وكدير ليدونتيفيكاسيون. اوكي دونك عندي هي دونك كيكون عندك ان سيستيم. دونك كتلقى في السيستيم بون ال واحد هو واحد، ال جوج واحد هو زيرو، ال تروا واحد هو ثلاثة، اي واحد جوج هو جوج، اي واحد تروا هو ثلاثة، ال جوج هو الفا، ال تروا جوج هو ناقص ثلاثة، اي دو تروا هو واحد على الفا. اوكي دونك هنا كاين مشكل ديجا. دونك الفا خاصو خلف زيرو. ال تروا دونك هو موان تروا بلس تروا على الفا. دونك فوالا دونك لقيتي كلشي لي ماتريس، لقيتي ال و يو. اوكي لقيتي ال و يو شحال عندنا؟ واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة تمنية تسعود، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة تمنية تسعود. فوالا دونك لقيناهم كاملين. ensuite donc قال لك donc donner la décomposition matrice triangulaire, voilà, résoudre en utilisant la question précédente le système S pour alpha égale à moins 1. donc déjà alpha كيخالف 0 و alpha كيخالف 1. donc عندي الحق نستعمل هادشي. donc alpha égale à moins 1 اصلا يعني ما كينتميش للزيرو والواحد. donc اوكي donc ما عنديش مشكل. عندي la matrice est inversible ou LU ça existe. Du coup voilà. دونك كتعوض حيت الفا المكان الوحيد اللي فيه الفا هو هنا وهنا وهنا، كتعوض غير الفا بناقص واحد. دونك كتلقى ال هي واحد الفا باردون الفا دونك غنعوضها بناقص واحد. دونك ناقص واحد ناقص ستة زيرو ثلاثة ناقص ثلاثة و U. voilà donc U هي واحد جوج ثلاثة ناقص واحد. voilà du coup اشنا هو المطلوب؟ قال لك résoudre en utilisant la question précédente le système S. le système S اللي كان عندنا ديك الساعات يعني A فوا x واحد x جوج x ثلاثة. دونك بغينا A x واحد x جوج x ثلاثة كيساوي B. هذا بغينا نحلو هاد العجب هذا. دونك كي غنديرو ليها دونك اول حاجه كنديرو دونك كما قلنا هي ال اي. اوكي دونك اول حاجه اش كدير هو كتحاول تريزولفي ال فوا واحد الفيكتور y. اوكي كتساوي b avec y هو y واحد y جوج y ثلاثة. اوكي كتريزولفي هو الاول هاد السيستيم. دونك سا سي ايكيفالون la matrice L المهم فوا y واحد تال y تروا كتساوي جوج جوج زيرو. دونك كتلقى y. دونك هنا كتلقى بأن y هو جوج ناقص جوج جوج شي كتلقى في y. ومن بعد اش كدير باش تلقى x يعني هذا نسميه x. باش تلقى x اش كدير كتقول بأن x هو اللي كيحقق هاد المعادله هذه u دو x كيساوي y. فهمتي؟ حيت علاش حنا كنديرو ال يو؟
حيت هاد لي ماتريس اللي هما تريونغولار سوبيريور كيسهلوا علينا السيستيم ديريكتومون، كيعطيو ليك تريونغولار، دونك كيسهل عليك انك تلقى السوليسيون. دونك فوالا لقيت هو الاول ايكغيك، ال ايكغيك ايكال بي، اونسويت كندير يو دو اكس ايكال ايكغيك، كنريزولفيها حتى هي ايكغيك راه عارفو. دونك كنلقى بان اكس هو ناقص 4 0 جوج، اي سي بون اوكي. حيت الا شتي دابا، الا جمعتي هادشي كامل، هذا هو اكس هو الحل الوحيد. حيت الا شتي يو دو اكس ايكال ايكغيك ياك، الا دخلت عليه ال غتكون لي ال يو اكس ايكال ال ايكغيك ياك. ال يو اشنا هي؟ هي ا، هي ا اكس. اشنا هي ال ايكغيك؟ هي بي. فهمتي البلان؟ دونك هاد اكس هذا اللي لقيت هنا هو اللي كيحقق ا اكس ايكال بي، غير قسمت داكشي ايطاب باغ ايطاب، مفهوم؟ دونك فوالا. آه. دونك هذه هي لا ميثود الاو كيفاش كتحل. دونك كتلقى هو الاول باغ ايدونتيفيكاسيون كتلقى ال او يو، ومن بعد كتريزولفي ال ايكغيك ايكال بي، كتلقى داك ايكغيك كتريزولفي يو اكس ايكال ايكغيك، فوالا. داك اكس اللي لقيتي هو الحل الوحيد. لونيسيتي جايه من ديتيرمينون ديفيرون دو زيرو، انا الفا افيكتيفمون كيساوي ناقص واحد، دونك كيخالف واحد، دونك سي بون. وكيخالف زيرو اوسي، حيت خرجت لينا واحد الكونديسيون ديال خاصو يخالف زيرو، انا حيت كنقسمو عليه. فوالا. دونك سالينا لي دو زيكزامان، دونك جو بونس كو سي بون. Ça marche. عندك شي حاجة مازال ما فهمتيهاش نعلق عليها رابيدمون؟ لا نحودهم، ولا ما عرفتش حاجة نصور. ان شاء الله. اوكي، متى عندك الامتحان؟ السيمانة الجاية. باقي عندك الوقت. شوف، خدمي دابا هاد لي زيكزامان، عندك الكوريجي ديالهم، تقات لي تفهميهم شويه، راه داكشي كيتعاود، طليت عليهم كيتعاود داكشي تقريبا. مي صراحه البروف يعني كيحط داكشي ديالكم شويه صعيب. فاش كتقراي انت اللي فيستي آه. ديال فين؟ محمدية. كيصعبوا عليكم شويه البلان، دونك خاصك تبريباري مزيان صراحه. وسيرتو الا عندك دي لاكون شويه في الاناليز كذا، حاولي راجعي كاع داك التخربيق، حيت بان لي انا النيفو شويه مهم. يعني طالع شويه. آه، كيفاش؟ حيت بدينا بلي زيكزام الاخرين اه ركزت عليهم، حيت الاناليز والبروب وقعوا عندنا هما اخر وحدين. اه داكشي علاش خليتهم، باقي ما راجعتهمش مزيان. وي لا، حيت هذا جامع كلشي، هاد الاناليز نيميريك جامع الجبر، جامع الاناليز، جامع، فهمتي البلان؟ دونك فريمون ما تخليش هو زعما، عطيه الوقت ديالو. دونك حاولي تركزي عليه شويه، خدمي لي كوريجي، المهم عندك شي سؤال مرحبا بك. نقدروا نديرو مازال شي سيونس اخرين. ان شاء الله، غير نشوف الوقت وصافي. راه اليوم والله الا بزز درت معاك لا سيونس، حيت فوالا درت معاك الكلمه وصافي، حيت صعيبه شويه دو سيونس متابعين، فهمتي البلان، وعندي بزاف ديال المشاغل صراحه. متى بغيتي انت نديروها؟